ولك يا اهلا وسهلا بطاري. حبيبي يا جرجي. حبيبي. يسلموا على الايدين. حبيبي. شو؟ كيف هالأمورة صاحبتك؟ تركنا. شو؟ العمى؟ امبارح شفت صوركم على ال social media ولابقين لبعض كتير وبتجننوا وحطيت لك like. امبارح تركنا. شو عم تظهر عليك؟ شو؟ عم تظهر عليك؟ أنا بدها تظهر علي بنت؟ ما تقلي لزقتك بدها تتزوج. ما خص. شو لكن عندك وحدة تانية أحلى منها؟ بس مش أحلى منها. شو لكن أغنى منها؟ كمان لا. خلص خلص عرفت، بتريح لك راسك أكثر منها. لا. لكن لشو تركتك كرمال حدا تاني؟ بشو أحسن من هيديك؟ تبعها ما بيقطش. شو؟ تبعها شو؟ ما يروح فكرك لبعيد، الواي فاي تبعها ما بيقطش. عم تحكي جد؟ حلوف. والله ما بيقطش ابدا؟ ابدا يا زلمة. ليك عندها اخت؟ ايدي بزنارك، ايدي بزنارك، عرفنا عليها قبل ما يجي حدا غيري يقطفها. دخيل تكرم عينك. يلا هلا بحكيها، تكي بحكيها. شو ما كانت لو سعدانه. اكيد اكيد، ما تعطل هم.